تعال تعال ابو عبود، ايش بيك؟ والله ضيعني زعل. ليش؟ سبحنا مش شيء. انقلع من هنا، تعال روح. ايش بيك قلعتك؟ والله زياني زعل. ليش؟ تسلح الشيء. انقلع. ابو عبد الرحمن ليش؟ والله كنا نسبح. إيه؟ كان زعلوا قال لي قفوا هنا وزينا قراعي. انقلع، تعال روح على الاخر. ها ليش؟ زينا زعل. اقلط اقلط زينك زعل، اقلط جاي، اقلط جاي. ها ليش؟ زينا زعل. ليش؟ كنا نسبح الشعي. يعني مستعجبين ولا مستعجبين؟ والله مستعجبين. انقلع من هنا. كنا قراعي. انت ها؟ والله كنا نسبح الشعي كنا زعل زينا قراعي. يلا انقلع، تعال روح على الاخر. ها ليش قلعتك نص ونص؟ استني زعل. ليش؟ والله زي الماكينة. يلا انقلع. وانت يا حاج مضيس تعال. ها ليش؟ كنا نسبح الشعي. ليه تسبحون؟ زينا زعل. وانت يا ابو اقرع تعال. تبن من؟ ابن عمير. ليش مزين قلعتك؟ كنا نسبح وجانا زعل تشدنا وزيكم قراعي. خوش ان شاء الله، جزاكم الله خير.